السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. معاكم نواف. ان شاء الله النهارده هنتكلم عن سيكشن نمبر 4 اللي هو بيتكلم عن الهارت ساوندز اللي اتكلمنا عنها قبل كده بشكل تفصيلي اكتر في السي في اس ليكتشرز. دلوقتي هنبدا نقول ان الهارت ساوندز في حاجه نسيت اقولها، ان اتمنى الصوت المايك يكون دلوقتي افضل. تمام، المايك ده يكون افضل لان في ناس اشتكت من الصوت في الفيديوز اللي فاتت، واتمنى تقولوا الفيدباك في الكومنتس. طيب، الهارت ساوندز مالها؟ الهارت ساوندز او الاصوات بتاعه القلب في الطبيعي في النورمال بيرسون، في النورمال هارت ساوندز عموما الاس 1 والاس 2، ساوند 1 ساوند 2 دول بس المفروض يتسمعوا. طب لو سمعت نمبر 3 هارت ساوند يبقى انت كده طبيعي ما يتسمعش، لكن ممكن يتسمع في التشيلدرن الاطفال اللي عندهم ثين تشيست وول او عندهم الجدار بتاع التشيست او الصدر رفيع. طيب الفورث هارت ساوند بقى لا، ده ما ينفعش يتسمع خالص، ولا في اطفال ولا في كبار، ده باثولوجيكال، ده 100% always pathological، ده انت عندك مرض. طيب كلام جميل. بعد كده الهارت ساوندز نبقى عارفين ان الاس 1 والاس 2 ده المسافه ما بينهم بتبقى سيستول، بعد كده من الاس 2 لاس 1 تاني ده دايستول. طبعا الصوره دي النورمال بيرسون. طيب طبعا احنا عارفين ان الدايستول بيبقى 2 ثيردز من الكاردياك سايكل، تلتين من الكاردياك سايكل، والسيستول تلت واحد. طيب دلوقتي انت لما تيجي تحط ستيثوسكوب على الشيست اوف ذا بيشنت، تمام، هتسمع مش هتبقى عارف انهي صوت شغال الاول، يعني انت مش هتبقى عارف هو دلوقتي في انهي فيز بالظبط من الكاردياك سايكل. فاول ما هتسمع هتفضل تسمع الصوت اللي هيجي، الصوت اللي هيجي اسرع، ده اللي هو اللي انت هتسمعه اسرع ده اس 2. هتقعد بقى مسافه اكبر عشان ترجع تسمع الاس 1 تاني، يعني الصوت اللي بيجي الاسرع اس 2، بعد كده تبدا تسمع الاس 1 تاني بسبب المسافه اللي ما بينهم، بسبب الوقت. ولو عايز تسمع طبعا الهارت ساوند ده، ممكن برضو ان انت تحط الستيثوسكوب على الشيست اوف ذا بيشنت، وتحط الهاند بتاعتك تعمل بالبيشن على الراديال ارتري، الصوتين اللي بيجوا مع بعض يبقى انت كده اس 1 الارتري في نفس الوقت مع الشيست ساوند يعني. طيب بعد كده نبقى حافظين الحاجات دي، الجدول ده نبقى عارفين ان الاس 1 بيجي بسبب الكلوجر بتاع الاتروفنتريكولار فالفز، الفالفز بتبقى بتوين الاتريوم والفنتريكل، سواء ترايكاسبيد او ميترال فالف، وهناك الناحيه الثانيه كلوجر اوف سيميلونر فالف. نبقى متفقين ان الصوت بتاع الهارت ما بيبقاش بسبب الدم او البلاد فلو، بيبقى بسبب كلوجر اوف فالفز. نبقى عارفين ان البيتش هنا لور بيتش، هنا هاير بيتش، هنا لونجر لاب، هنا شورت دب، هنا this loud louder mitral tricuspid area aortic pulmonary area. ده الجدول نبقى حافظينه، كلام نظري طبعا. في الحقيقه مش هتلاحظ الحاجات دي، ولا لور بيتش ولا هاير بيتش ولا الكلام ده، لكن دي حاجات نظري لازم نحفظها. طيب طبعا دي الاستيثوسكوب، الجزء اللي تحت اللي هو الدايفرام اللي احنا بنستخدمه، الجزء اللي فوق البل او الكون ده بتاع دكاتره القلب بيستخدموه، تمام. وبيستخدموه الاطفال بالذات يعني. وطبعا دي الاير بيس وده الرابر تيوب، يعني ده كلام بديهي جدا. هنا برضو صورة للريبس، تمام، والترتيب بتاعها، في كلام تفاصيل كتير هنا الدكتور كانت اتكلمت فيه، تمام، بس انا هتكلم بشكل بسيط للامتحان يعني. تمام، ان احنا لازم نبقى عارفين عندنا حاجه اسمها اسكالتاتري اريز، الحته اللي بنسمع فيها الصوت بيبقوا 4 مناطق تسمع فيهم الهارت ساوندز بشكل اوضح، وهم طبعا مش corresponding للاناتوميكال سايتس اوف هارت فالفز، يعني مش نفس المكان بالظبط اللي فيه الهارت فالف هو ده اللي هتسمع فيه الصوت، مش بيبقى بالظبط، لان الاناتوميكال سايت بتبقى مختلفه، بتبقاش بالظبط. يعني هنشوف الكلام ده في الصور دلوقتي هيبقى اوضح. طبعا نبقى حافظين الاورتيك اريا، تبقى السكند رايت ستينوكوستال جانكشن، بالمونري اريا، طبعا الكلام ده كله لازم نحفظه. وقبل ما نحفظه نشوفه بعيننا على الصور دي، جايب لك اهو الاسكالتيشن بوزيشن اوف 4 اورتيك فالف، جايبه اهو، تمام. الاسكالتيشن بتاع البلمونري فالف، بصوا انتوا اصلا لو لاحظتوا شوفوا الاورتيك فالف فين والصوت هيتسمع فين، يعني مش بالظبط فوق الفالف بالظبط. نفس الكلام على البلمونري اهو، فوقيها مش نفس المكان بالظبط، تمام. نبقى عارفين بعيننا، حافظين المكان، حافظين الصوره دي في الاي ميموري بتاعتنا، في الذاكره البصريه او الفيجوال ميموري بتاعتنا، وهنقدر باذن الله ان احنا الكلام اللي فوق او حتى في الام سي كيو نقدر ان احنا نجيب الاختيار صح طالما احنا حافظين المكان بعيننا. طيب بعد كده عندنا حاجه اسمها ميرمر
او الفالفولار ليجنز. الميرمر ده بيبقى abnormal heart sound due to turbulent blood flow. يعني دي ممكن تيجي definition يقول لك what's meant by murmur، تقول له ان هو ده الابنورمال هارت ساوند، صوت القلب غير طبيعي بسبب ايه؟ turbulent blood flow او تدفق دم بشكل مضطرب او شكل غير مستقيم. يعني اللامينر فلو اهو شايفين كله ماشي مستقيم ماشي في المسار بتاعه، لكن turbulent ده ماشي كده وده ماشي كده، يعني بيبقى فيه انعوجات ولولوة في المسار، ما يبقاش ماشي بشكل ستريت او شكل لامينر. طيب الميرمرز دي بتيجي بسبب ايه؟ بسبب الفالفولار ليجنز، مشاكل في الفالفز. عندنا اسمين او حاجتين نبقى عارفينهم، ستينوتيك فالف وانكومبيتنت فالف. ستينوتيك فالف بتبقى لما الوقت اللي بيجي ان الفالف المفروض تفتح بشكل كومبليتلي، لما مثلا تيجي تنزل البلد من الاتريا للفنتريكل، فبالتالي الفالف المفروض تفتح عشان الدم ينزل. لا، هنا الفالف بتبقى ستيف خشنه ونارو وبتبقى ضيقه، فمش بتفتح بشكل كومبليتلي وتسمح بمرور الدم بشكل سليم. عكسها بقى ايه؟ الانكومبيتنت فالف، الفالف اللي مش بتقدر انها تقفل كومبليتلي. يعني لو الدم نزل للفنتريكل فهي المفروض تقفل عشان ما يرجعش تاني للاتريوم، فبالتالي هي مش بتقدر تقفل بشكل كومبليتلي، فبالتالي بتسبب مشكله. واتمنى يا شباب تكونوا فهمتوا، تكون السكشن خفيف، يكون سهل، واي حاجه اكتبوا في الكومنتس. والله يا شباب مع السلامه.